easy go. Container once the threat is neutralized. Murder واحدة two kills. One OpFor remaining. Hostile activity. Resume securing the container once the threat. هذا مونتين اخر واحد عند ماريو. لما هيرتك يا سكين يا ماريو. اتركه اتركه اتركه. يلا يلا يلا. اوف. OpFor eliminated. اخ يلا bro، وحياة الله شقفت يا ايش يا مصطفى من كيف عم ينزل. وين دغري بال kill كان level 15 smurf هيدا. Nigga مخيفة nigga. شو عم تضحكي؟ ما انت كمان من عائلة العرجة يا هبيلة. اوه عم تسمعي مصطفى شو عمل؟ Clip clip. يلا. اسمع، روح على اليمين، روح على اليمين. احلى كليب هلا بده يطلع. ارجع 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 لورا، ارجع لورا. لا ما بصدق لو عملت activate مثل اهبل. يا لا، no way، معقول هيك موت؟ ليك وينو قاعد على الثلجات تحت بعده. ما بصدق. انا بال spawn. خلوان ولا؟ ايه. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. شو؟ يا اكل headshot، اكل headshot. ما في. Oh my God، وصل الحيط قتلني. ما بدي اقعد. وين هو؟ يا الله، قتله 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 لبلد. OpFor last operators. هيدا؟ هيدا بعد ما قتله هيدا. وحياة قلبك تعال. وحياة قلبك. والله والله صرخة غلط. بس شوف كيف انا وقفت على الكرسي. Bro كنت جاي اقول لك لو قتلتك كنت حتقرط كليب. اكيد، وايه صار قرط كليب كمان على الحالتين. كانوا بخشونا كبير. انا بخاف منه. ما في عم بمرق قدام الشباك. لا please، لا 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 لا. What the fuck. ماريو تعال. In this zone, you will be detected by hostiles. One op Holy 4 shit. remaining. 15 seconds remaining. Op 4 eliminated all friendlies. طلعوا لعنا. يلا. Look at this dude.